اهلا بيكم. الرقاق وهي حلاوه الرقاق في الاعياد وغير الاعياد كمان من الحاجات المميزه قوي كمان في عيد الاضحى. كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله في فيديوهات جايه هعمل لكم الرقاق الطري. احنا النهارده انا هحتاج كيلو رقاق او على قد الصينيه طبعا اللي انتوا هتحتاجوها، يعني اذا كانت كبيره او صغيره. وهحتاج لحمه مفرومه تكون الدسم بتاعها قليل، والبصل اللي هو الاصفر هبشره كويس، وعايزه فلفل اخضر. مش هحتاج حاجه في الصاج بتاع النهارده اكتر من كده عشان يبقى الموضوع بسيط. والتوابل اللي هي الاساسيه بتاعت اللحم المفروم، هحتاج ملح وفلفل اسود وجوز الطيب وبهارات لحمه، مش اكتر من كده. الطريقه سهله. اهم حاجه بقى في الموضوع ده كله هحتاج بيون او شوربه كده تكون مركزه، ايا كان بقى الشوربه. شوربه بط طبعا يفضل، شوربه لحمه، المهم تكون شوربه مركزه وتقيله، وحاطين فيها كده شويه خضار حلو زي بصل، جزر، كرفس، حبان. الحاجات دي بتدي نكهه حلوه قوي للشوربه. فان شاء الله هنعمل النهارده رقاق بطريقه حلوه. يلا تابعوني عشان نطبقه مع بعض. جبت صينيه عندي وحطيت فيها اي ماده دهنيه، بس طبعا يفضل انه يكون سمن بلدي يعني، او زبده او كده. ما عندكوش طبعا او مش حابين ممكن تحطوا حاجه بسيطه قوي من زيت الذره. انا هحط هنا، هبدا احط بس نص كميه البصل الاول. انا عندي هنا بصل وفلفل انا مقطعاه، وشطه طبعا حسب الرغبه. انا احط يعني حوالي 3/4 كده كميه البصل الاول، بس تاخد تشويحه بسيطه قوي يا دوبك يصفر اللون بتاعها. تبدا كده تتكرمل حاجه بسيطه قوي، لان بتبقى في ناس محتاره كتير يقولوا نحط اللحم المفروم الاول ولا البصل. انا بعمل الحاجتين يعني. بعد ما البصل ده بيدبل معايا يدي لون بسيط قوي، اقوم جايه متخه البصل كده واحط اللحمه المفرومه عندي، وبعد كده ببقى سايبه نسبه من البصل بحطها في الاخر يا دوبك، بس بتبقى بتدي كده تسكيره وطعم حلو قوي للعصاج اللي عندي. طبعا اللي عايز يضيف جزر مبشور يقدر يحط، اللي يقدر مثلا اللي حابب ان هو يحط طماطم مبشوره برده حابب يحط، مفيش اي مشكله. معلقتين صلصه في ناس برده بتحب تحطها، لكن هو ده الستاندرد بتاع الرقاق اللي ما بيغيرش طعمه. اللي احنا الطعم المميز كده بتاع الرقاق حتى بيختلف كتير عن الجلاش يعني. كده خلاص البصل اللي عندي خد اللون الحلو، اللون الاصفر الشفاف ده. خلاص انا هتاخده كده وابدا ان انا هنزل اللحم المفروم اللي عندي. الكميه على فكره اللي انتوا عايزينها، يعني من ربع كيلو الكميه اللي انتوا عايزينها لنص كيلو مش هتفرق يعني. ولو عندكم كميه المفروم برده قليله تقدروا بقى تزودوها بالجزر وشويه طماطم كده مبشورين والبصل والحاجات دي كلها والفلفل الاخضر. دي كلها بتخلي يعني كميه العصاج عندكم كويسه. تمام. انا مش هقلب بقى فيها كتير لحد ما تنزل كده ميتها وترجع تشربها تاني. خلاص. وهبدا ان انا ازود التوابل اللي عندي هنا ملح وفلفل اسود وجوز الطيب ورشه بسيطه من القرفه ورشه من الخلنجان مع الحبهان. هتاخد بس تقلبتين كده مع بعض، وهبدا ان انا ازود الفلفل الاخضر وبقيه البصل اللي عندي والشطه، اذا كنتوا حابين برضو تزودوا شطه. هنا خلاص اللحمه المفرومه خدت لفتين 3 عندي كده، وبقت عامله زي ايه بقى، زي مرمله كده يعني، مش متماسكه مع بعض. ودي من سر نجاح العصاج، لازم يبقى مفرول كده عن بعضه. طيب انا هضيف بقى بقيه البصل اهو، وكميه الفلفل الاخضر بتخليها طعمها حلو قوي قوي ومميزه. خلاص
هي كده تعتبر يعني بالظبط دقيقتين، عشان انا مش عايزه الفلفل الاخضر لونه كده يدبل، يدي كده يدوبك قرشه حلوه، ويبقى طعمه برده لسه واضح في العصاج اللي عندي. كده انا عندي دقيقتين بالظبط على النار، وكده خلاص يعتبر العصاج خلاص انتهى بالطريقه بتاعته الحلوه دي. واللي مش حابب طبعا الشطه الحراقه اللي فيه مفيش مشكله، يعني ما تحطوش خالص. يلا هرجع لكم بقى تاني عشان نطبق بقيه الرقاق مع بعض. كده انا جبت صينيه مناسبه للرقاق اللي عندي. انا عندي رقاق مدور، طبعا تقدروا تجيبوا الرقاق اللي هو المربع زي ما انتوا عايزين، وايا كان الحالتين يعني عادي مفيش مشكله. حتى لو الصينيه مدوره والرقاق عندي مربع نقدر نحطه بيتكسر وهو زي الجلاش عادي جدا. جبت الصينيه تكون يعني مقاسها مناسب، دي مناسبه عندي. وعندي الشوربه السخنه، وحاطه لها معلقتين كده سمنه بلدي. هبدا ان انا ابلها عادي خالص، لو اتكسرت مفيش مشكله خالص اهي كده هتبقى بالشكل ده، ولا كانها اتكسرت ولا كأن اي حاجه. وابدا برضو ادهنها مسحه خفيفه كده بالسمنه اللي انا مسحاها عندي. يفضل طبعا تكون سمن بلدي، كل ما نوع السمنه تكون كويسه كل ما تكون النتيجه احسن. الرقاق خفيف قوي اهو، مفيش مشكله خالص. قلنا لو اتكسر زي الجلاش. مع مثلا كل رقتين ولا حاجه مسحه خفيفه كده من السمنه برضو عشان يبقى خفيف ما يبقاش دسم قوي، وتقدروا تاكلوا منه زي ما انتوا عايزين. هعمل معاكم كمان طبقه وبعدين اكمل الطبقه بقى. طبقات الجلاش زي ما انتوا عايزين، طبقات الرقاق زي ما انتوا عايزين. ممكن تعملوه تقيل، ممكن تعملوه خفيف، الطبقه اللي انتوا عايزينها. انا هنا عشان عندي نوع رقاق خفيف قوي، في بتبقى انواع رقاق بتبقى اتقل من كده، تبقى الرقاقه نفسها اسمك من كده، والرقاق الطري برضو بيبقى اسمك من كده، فبتحط مثلا 5 طبقات بالكتير قوي. لكن هنا برضو هبقى النوع رقاق عندي خفيف، فهتقل الطبقات شويه. هعمل معاكم الطبقه دي واكمل انا واوريكم انا بحط برضو طبقه اللحمه المفرومه. كده انا خلصت الطبقات اللي عندي. انا هحط بقى الكميه بتاعه المفروم. الكميه بقى دي زي ما انتوا عايزين تحطوا كتير تحطوا قليل، دي بتاعتكم انتوا. خلاص انا هحط الكميه اللي عندي كلها. خلاص هبدا ان انا افردها. كميه المفروم اللي انتوا تقدروا تحطوه فيها دي بتاعتكم انتوا، كتير قليل اللي انتوا عايزينه. خلاص انا هبدا بقى ان انا احط الكميه بتاعه الرقاق اللي عندي التانيه. اهم حاجه بس ان احنا نسيب واحده كده تكون سليمه وتكون فاتحه شويه زي دي، ونحطها على الوش عشان تاخد الحراره بتاعه الفرن ما تحرقش قوي معانا، تكون سليمه كده. يلا هنبدا نحط بقى الكميه التانيه. الرقاق اللي عندي نوعه خفيف قوي قوي، ده على فكره بيبقى حلو مش وحش، بس مش مستحمل حتى الشوربه، بالرغم من ان هي عندي يا دوبك دافيه مش سخنه قوي. هنا برضو دهنه كده من السمنه. انا حاطه طبعا زي ما قلت لكم معلقتين كده سمنه في الشوربه نفسها، وتكون مركزه وتكون حلوه عشان تديني النتيجه كويسه. بشيلها بسرعه اهي. عايزين تحطوا السمن اللي عندكم ترشوا مثلا ما بين طبقه، ما بين كل طبقتين، ما بين كل 3 طبقات. السمن ده بتاعكم انتوا، عشان كل واحد طبعا ممكن في ناس عندها ظروف صحيه مش حابه برضو تحط السمن ده ما بين كل طبقه، فدي برضو حسب ظروف كل واحد يعني.
هعمل معاكم طبقه كمان، وهبدا ان انا اكمل بقى عشان ما اطولش عليكم الفيديو. اهو ما بتستحملش خالص، مفيش مشكله خالص. زي ما احنا قلنا لو اتكسرت زي الجلاش. هاتين بقى هنا دهنه كده، دهنه سمنه. الصواني برضو بتاعت الرقاق والجلاش والحاجات دي بتحتاج برضو الدسم بنبقى فاهمين الكلام ده يعني. طبقة كمان. هكمل بقى انا كده كمان طبقتين ولا حاجة، وبعدين هوريها لكم اول ما اخلص. هنا انا كده خلصت الطبقات اللي انا عايزاها. زي ما قلت لكم سبت طبقه تكون فاتحه شويه وتكون سليمه يعني الى حد ما. لو ما عندكوش برضو واحده سليمه واتكسرت مفيش مشكله، مفيش حاجه بتقول لا. انا بعد ما خلصت الصينيه عندي حابه اقول لكم بس ان انا هجيب يعني كبشتين كده صغيرين. شايفين الحركه دي اهي تمام. وهبدا ان انا بايدي كده انزلها واضغط لتحت، واسيب الرقاق عندي لحد ما يحن على بعضه. لحد ما يعني ايه يحن على بعضه، يعني يمسك في بعضه كده شويه او يتمازج مع بعضه يعني. وبفرشه ودهنه السمنه الاخيره بقى عليها كده. اللي حابب يحط رشه برضو زيت كده عليها بتديها لون حلو برضو ولمعه حلوه اهي. وتبداوا تقطعوها القطعيه اللي انتوا عايزينها. خلاص انا هجيب سكينه واقطعها سمبوكسات كده اللي هي بتبقى مثلثات كده. انا اقطعها مثلثات كده. طبعا كل واحد يقطعها زي ما هو بيحب اهي. اللي عايز يقطعها برضو مربعات يقدر يقطعها، مفيش اي مشكله. وبعد ما تطلع على فكره هتعيدوا عليها مفيش اي مشكله خالص على القطعيه بتاعتكم. احنا بس بنبصمها كده بالسكينه وبعد ما تطلع بنقطعها دي. هكون في الوقت ده مشغله طبعا الفرن يعني على 200. انا مش عايزاه يكون واطي علشان ما ينشفليش الرقاق عندي. احنا عايزينه طبعا طري. خلاص هدخله على درجه حراره 200 في الرف اللي في الوسط. مش هشغل عليه الشوايه خالص دلوقتي. لو انتوا في الاخر كده عايزين بعد ما ياخد السوا المظبوط بتاعه تدوا له وش خفيف قوي بالشوايه بتاعتكم وتكونوا واقفين قدامه، لان الحاجات دي بتاخد لون بسرعه. يلا هخلصه وارجع نقدمه مع بعض. وبكده نكون خلصنا وصفه النهارده. عملنا رقاق بطريقه حلوه قوي ما شاء الله، طالع يجنن شكل وطعم وريحه تجنن بصراحه. اعتمدوا الوصفه دي ان شاء الله لما تجربوه هتدعوا لي عليها. مش محتاج خالص في الشوربه اللي احنا بنسقي بيها الرقاق، مش محتاجين خالص نحط لبن زي وصفات كتيره ما بتحط. الرقاق يعني شوربه وشوربه حلوه وهيطلع زي الفل. خلاص ونوع سمنه كده كويسه وان شاء الله هتدعوا لي على الوصفه الحلوه دي. لو عجبكم وصفة النهاردة اعملوا سبسكرايب ولايك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واعملوا شير بقى لكل اصحابكم. ولو عندكم استفسار عن وصفة النهاردة ابعتولي في الكومنت وانا هرد عليكم وبألف هنا.